شعرت باني طايره في السماء وما كانش الا غير اني ازهرت. فانا كتبت القصيده وبقول بعنوان همسات محبه. من هنا من نفس المكان مش من زمان سمعت زغروتة قوية عفية مش ملتوتة من صبية حلوة نسمية هزت الوجدان وصحت الأشجان وجالت العنوان معروف خيرة الناس وأشجع الفرسان سحر دلال سحر دلال خفة وجمال وصدق اللجال ووحيد جال فريد يعني ووحيد جال جميل جمال وعز الرجال والثورة العربية أجيال ورا أجيال من سبان العرب والعيلة الدرزية الأصل كنعانية والفرع طرشانية والحلوة طرحة وشال والحلوة طرحة وشال أكبر غنية من صبايا العرب وبنات العيلة الدرزية كل بيقول إحنا قديم الأرض إحنا ظهور نسان وكل الورود والزعتر والمرمية مش هيبقى أي حد إلا الفلسطينية والدرزية أصول للقومية العربية. قصيدة مش هطول عليكم فيها التانية وإذا لقيتوا نفسكم يعني زهقتوا بتاع قولوا لي انزل روح. في دايما في العالم الوقت اللي احنا بنعيش فيه في قوتين متصارعتين ما فيش كلام فيش جدال قوة بترمز الى السلام وانا رمزت لها بحمامة السلام وقوة بترمز الى الشر ورمزت لها بالغراب فبقى بين حمامة السلام والغراب حوار نسمع هذا الحوار. حمامة السلام بتقول أنا حمامة بيضاء بسبح الباري عشقي وهوايا غنى الخلقان وبناني الحواري فوق بيوت الفلاحين وهمس الصبايا وغنى المدحين ونبعه من الجاري بحب ضحكة الصباح بحب ضحكة الصباح ونسمة الصباح ومقدرش أخبي ولا أداري حبي لعصفور أصفر بيتمخطر ويتغنجر على لحن جميل بقوله كناري فوق غصن شجر وشد الوتر من فجر الصبحية وقبل العصاري بغني للحمام بغني للسلام لحن المحبة لحن الوئام ولا بخبي ولا بداري ولو مال علي الغراب ولو مال علي الغراب ونسي الجناحين ونسي الأحباب حتى الضعف حتى الضعف
واذبح خلفي واقول وانا برفرف واكفي اقتلني اذبحني مش هضحي لا بكتافي لا بكتابي ولا بكفي وحموت الآه والحلم اللي تاه بين الخوالي ووسط الطوالي وحطلع من شجر الباب ومن بين سنان المفتاح وضبة الباب وقطر الندى وبوص الغاب وتشوف اسمي وتشوف رسمي وتقرأ اسمي في عيون الأطفال وعلى مر الأجيال ومع سهام الشمس وجدايل القمر حتلقاني حجر ما بين سنانك حتلقاني حجر ما بين سنانك وشوكة تحت لسانك وحتصحى من منامك وتلقاني قدامك بشحمي ولحمي وذبحني.